طبيب بريطاني تحدث وشافه أكتر من 2 مليون مصري وهو بيتكلم عن فيروس كورونا، وللأسف معلوماته كانت خاطئة، أو ممكن نسميها آراءه أو تساؤلاته ما كانتش مدعومة علميا بشكل كويس. بس المشكلة إن شافها 2 مليون مصري، وبما إن احنا اعتبرناها آراء جايين نعرض الرأي الآخر وجايين نعرض المصادر العلمية والأرقام الإحصائية بقى اللي بتدعم وجهة نظرنا. أنا مين؟ أنا محمد الشناوي، طالب في كلية الطب في مصر. The total number of deaths since the coronavirus was discovered and found itself a public relations manager has been about 6,500. That's today the 16th of March. It will undoubtedly be more by the time you watch this. The number who would have died from flu, ordinary common or garden flu, in a bad winter period would be at least 10 times that. هنا الدكتور عنده حق بأن الأعداد اللي مات من فيروس الإنفلونزا عددهم أكبر بكتير من اللي ماتوا من فيروس كورونا حتى الآن، ولكن الدكتور ما ذكرش إن خطورة الفيروس تقاس بعاملين العدد ليس واحد فيهم. طب إيه هما العاملين؟ العامل الأول هي طريقة انتقال الفيروس، وفيروس كورونا وفيروس الإنفلونزا الاتنين بينتقلوا بنفس الطريقة وهي التنفس، ودي الطريقة الأسرع على الإطلاق لانتشار اي فيروس، فبالتالي الفيروس مهيئ للانتشار. طب الحاجه الثانيه اللي تحدد خطورته مش عدد الوفيات بسببه، ولكن نسبه الوفيات بسببه. بمعنى ان نسبه او ان عدد وفيات الانفلونزا كبير جدا، يوصل ل 60,000 زي ما هو قال. وبالمناسبه الدراسه دي موجود اللينك بتاعها، ودي اللي بنستدل بيها ضد كلامه، ان توصل ل 60,000 من 45 مليون مصاب في امريكا في السنه دي. ولكن النسبه دي او العدد ده يمثل 1/10% من المصابين. اما في الناحية التانية كورونا فيروس لو في 100 مليون مصاب هيموت منهم 4.5 مليون واحد، يعني 5%، في حين ان هنا 1/10% يعني 100,000 من 100 مليون هنا هيموت 5 مليون. النسبة هي اللي بتحكم وليس العدد، والاتنين سهلين الانتشار، فلذلك كورونا فيروس يعد أكثر خطورة مش الإنفلونزا. The forecasts at the moment are quite obscenely huge. The experts, and I use that with inverted commas around the word, the experts are claiming that 80% of all people in all countries will get the coronavirus, and the number of people who will need to go to hospital will be measured in many tens of millions. In the UK alone, they're talking about 8 million people in hospital with the coronavirus. Nobody knows how on earth they know this because they're just pulling the figures out of the air. أنا مش شايف إن دي مبالغة، خصوصاً في المثل اللي أنت لسه ذكره من شوية ومقارنة الكوفيد 19 بالإنفلونزا، إن الاتنين سريع الانتشار، فبالتالي 80% من سكان العالم يصابوا بيه. دي مش حاجة غريبة، خصوصاً إنه بينتقل عن طريق الهواء، ودي مش مبالغة إن هم يحذروا الناس منه، خصوصاً لما تعرف إن 20% من المصابين بيه بيحتاجوا رعاية صحية وبيحتاجوا أجهزة تنفس صناعي. فلو في، وهنضطر نقول أمثلة بالأرقام كتير عشان نسهل، لو في العالم دلوقتي 500,000 مصاب بالكوفيد 19، معنى كده إن في 100,000 واحد محتاجين جهاز تنفس صناعي لمدة أسبوعين. هل لدى العالم 100,000 جهاز تنفس صناعي زيادة عن حاجته النهاردة؟ فبالتالي 20% مهددين بالوفاة، بلس إن في اوريدي 5% منهم بيموتوا، وال15% باقيين على المحك. هل هيلاقوا جهاز تنفس ولا لا؟ عشان كده هو خطير. Well, this isn't the first time that governments and the media have exaggerated scares. You may or may not remember the AIDS scare in the 80s and 90s, when it was suggested by the British Medical Association that everyone in Britain would be touched by AIDS. And there were thousands of millions of people who were terrified out of their wits. A lot of people were committing suicide because they were so worried. And at one point in the United Kingdom, there were more people employed to look after AIDS patients than there were AIDS patients. I mention this only to show that this isn't the first time that we've had a scare. Remember SARS? Remember the pig flu? Remember Ebola? From time to time, governments feel a need to scare us. It's what they do. انت دلوقتي حطتني في مأزق،
ومضطر اقارن بين الكوفيد 19 واربع فيروسات او اربع امراض من اللي انت حاططهم، بس هجاوب لك عليهم. اول اتنين هما الايبولا والاتش اي في او الايدز، هجاوب لك عليهم مع بعض. المرضين دول طريقة انتقالهم عن طريق الدم، والكوفيد 19 بينتقل عن طريق التنفس. وانا هخلي المشاهد هو اللي يجاوب ايهما اسرع انتشارا، فيروس عن طريق الهواء ولا فيروس ماشي في دم الانسان. نخش على رقم 3، H1N1 او انفلونزا الخنازير، اللي كانت ابيديميك جدا في العالم في سنة 2009. اصيب بيها 60 مليون شخص بالظبط، او مش بالظبط يعني، بس في حدود 60 مليون شخص. مات منهم 12,000 شخص. يعني نسبة الوفاة في H1N1 2 من 100%، في حين ان نسبة الوفاة في كوفيد 19 5%. بلس ان كمان H1N1 نفع معاه الفاكسين بتاع الانفلونزا العادية، عمل حاجة اسمها كروس رياكشن او تداخل في الوظيفة، بقى يقدر إلى حد ما يعالج أو يقاوم ال H1N1، في حين إن كوفيد 19 مش نافع معاه أي فاكسين، مش نافع معاه أي عقار تاني. تعال المثل الأخير، وأنا خليته أخير لسبب، وهو السارس. السارس والميرس وكوفيد 19 التلاتة من عائلة الكورونا فيروس، عائلة محترمة. أول واحد فيهم ظهر للعالم كان الكورونا فيروس سنة 60، تطور وبقى السارس سنة 2002، ثم الميرس، ثم النهارده الكوفيد 19. اتوقع انت ممكن تكون عرفت الاجابه، ان كل تطور بيبقى اصعب من اللي قبله، بيبقى فيروس اقوى واشد علينا من اللي قبله. يعني السارس اصيب بيه 8000 واحد بس، وبالمناسبه كان في الصين برضو، واصيب بيه 8000 واحد بس، ولكن عالجوه بمضادات الفيروسات العاديه خالص ووقفوا انتشاره وخلص السارس. اما النهارده كوفيد 19 لا نافع معاه فاكسين زي ما نافع في H1N1، مش نافع معاه عقارات زي ما نافع في السارس، ومرض سريع الانتشار حاليا. The government in the UK is targeting the over 70s. Anyone over 70 will shortly be told that they have to stay in their home for 4 months. They won't be allowed out. They can't go to the doctor, they can't go to the dentist, they can't go to the optician, they can't walk the dog. Food supplies will be placed on their doorstep so that they can nip out, grab their groceries off the doorstep and take them back inside. Even prisoners get better treatment than that. في الجزء ده انا مش هقدر اجاوبك، لان انت ما اتكلمتش في قضيه طبيه، انت هنا بتتكلم في قضيه مجتمعيه تواجه بريطانيا وتواجه الاتحاد الاوروبي، ان نسبه العواجيز عندكم كتيره، مما يمثل عبء على الاقتصاد في البلاد دي. فانت بتتكلم دي مؤامره عليكم عشان يحبسوكوا في بيوتكم، وعشان ما تزوروش الطبيب وما تتمشوش في الشوارع فتموتوا بالبطيء في بيوتكم. فانا مش هقدر اجاوب عليك، بس عندنا حد يجاوب عليك. رئيس الوزراء البريطاني مستر بوريس جونسون موجود نفسه علشان يجاوب على الاسئله دي. From this evening, I must give the British people a very simple instruction. You must stay at home. Because the critical thing we must do to stop the disease spreading between households. That is why people will only be allowed to leave their home for the following very limited purposes. Shopping for basic necessities as infrequently as possible. One form of exercise a day, for example, a run, walk or cycle, alone or with members of your household. Any medical need to provide care or to help a vulnerable person, and travelling to and from work, but only where this is absolutely necessary and cannot be done from home. That's all. في الفيديو اللي حضراتكم شفتوه، بوريس جونسون وهو بيعلن حظر التجوال في بريطانيا بيسمح ببعض الشروط او ببعض الحاجات، زي الناس تخرج تروح السوبر ماركت، تزور الطبيب بتاعها، او تتمشى شويه عشان تلعب رياضه، او تروح الشغل في الظروف الضروريه جدا. يعني حتى دي كمان مفيش حاجه. Even prisoners get access to doctors and dentists. Why is the government picking on the over 70s? It's really odd, because all the people who've died from the coronavirus so far have been people who had illnesses, other illnesses. They had heart problems, they had lung problems. They were quite seriously ill before they died of the coronavirus. It would make far more sense to say anyone who's got a serious chest condition, a serious health problem, should stay in and keep away from others in the hope that they won't get the coronavirus. But no, government's not saying that. Government is saying quite specifically that over 70s have to lock themselves in.
Well, there are 90-year-olds who run marathons, and there are 40-year-olds and 30-year-olds who die from heart disease, lung disease, and all sorts of other diseases. It would make infinitely more sense to select those people to be isolated and in quarantine. لأول مرة من بداية الفيديو أقول إن الدكتور عنده حق نسبي، فإن فعلا التحذير لازم يبقى لأصحاب الأمراض المزمنة زي السكر والضغط وغيره، لأن دول مناعتهم بتبقى أضعف. ولكن تعال نسألك سؤال، مين هم أصحاب الأمراض المزمنة؟ هل هم شباب صغيرين ولا هم ناس كبار في السن؟ إذا كنت بتتحدث إن في كبار في السن بيشاركوا في ماراثون يلعبوا رياضة، بس دول استثناء زي الشاب الصغير اللي عنده مرض مزمن. هل أغلبهم عندهم مرض ولا برضو استثناء؟ والتحذيرات ما هي إلا للحفاظ على صحتكم وليست مؤامرة. Are so popular. Governments everywhere are saying people have to stay in for 7 days. Well, I don't really understand that, because according to all the information we have, the coronavirus can be active for 28 days. And the last time I looked, 28 days was a little bit longer than 7 days. So self-isolating for 7 days is utterly pointless. برضو ده موضوع ليس طبي، ممكن سياسي بتتهكم على الحكومة البريطانية، ولكن اللي بتعمله الحكومات انها بتمدد 7 ايام ثم 7 ايام ثم 7 ايام لحد مثلا ما تحتوي الفيروس، تحتوي البيك او الذروة بتاعته، ما تساعدهوش ان هو ينتشر قبل ما تحتويه الاول. The other thing that I want to talk about is the way that the deaths have been distorted. At the moment, the figures that we have suggest that the coronavirus is more deadly than an ordinary flu virus. But is it really? Just look at the way figures are presented, because that's what's important. If you have 100 people who are diagnosed with a disease and 4 of them die, then the death rate is obviously 4%. But with the coronavirus, they're only testing people who are seriously ill and people who are in hospital. So the numbers of people who actually have the coronavirus is undoubtedly much higher. So instead of the 100, there are probably 1,000 or 10,000. If you have 1,000 people who have coronavirus and 4 of them die, then the death rate is 0.4. حاسس من الرد ده وكأن الدكتور دلوقتي بيسمعنا وبيرد علينا وبيضرب الحجة بتاعتنا في مقتل، ألا وهي إن الأرقام والإحصائيات اللي أنت عمال تقولها دي ممكن ما تبقاش صح. يعني ممكن يبقى في المجتمع ناس أصيبوا بالكورونا فيروس وخافوا منه ومحدش شافهم، فبالتالي لو دول اتسجلوا هيتحسبوا كنسب شفاء وإن المرض مش خطير. ممكن يكونوا كل اللي بيسجلوا ناس معرضة حياتهم للخطر أو مناعتهم ضعيف فبيموتوا، فبالتالي النسبة عالية. دي وجهة نظر إلى حد ما تحترم يعني بتقتل المنطلق بتاعنا اللي بنتكلم فيه طول الحلقة. ولكن وهو أكيد عارف ده إن البحث العلمي بيعتمد البحث أو الإحصاء طالما المعايير واحدة. يعني نفس الملحوظات اللي انت قلتها دي ان في ناس ممكن ما نكونش سمعنا عنهم وخفوا، زي ما هو في الكوفيد 19 هو برضو حصل في الH1N1 وفي السارس وفي الإيبولا وفي الإيدز. ممكن ناس ما نعرفش عنهم في المجتمع ما دخلوش ضمن الإحصاء، فبالتالي نفس المعايير اللي اتطبقت هنا هي نفسها اللي اتطبقت هنا. لو في هنا نسبة قصور في الكوفيد 19 في إحصاء الأعداد المصابة فأكيد حصلت في الأمراض اللي قبل كده. وبما إن المعايير واحدة فمقارنة نتيجة البحث بعد هذه المعايير الواحدة يظهر إن كوفيد 19 هو الأكثر خطورة. Now we're coming to the hidden agenda, or at least part of it. Doctors all around the world are saying that the crisis is so bad that they won't be able to treat patients who are in their 70s or 80s. Not only will they not be able to treat them for the coronavirus, but they won't be able to treat them for anything. They're going to be so stressed dealing with these millions and millions of people with this deadly coronavirus that they won't be able to deal with anybody, whatever they've got wrong with them, if they're over 70 or over 80. Now, I have a suspicion that this is just the beginning. I think that what's happening here is the demonization, the marginalization, the dehumanization of the elderly, because the elderly have become a global problem in economic terms. All those pensions are destroying the economic viability of a lot of countries. هنا وصلنا للمحطة الأخيرة، وبقى واضح إن هو استخدم كلمة الأجندة الخفية دي أكتر من مرة. الواضح إن هو بيثير قضية مجتمعية وهي كبار السن في بريطانيا، ودي قضية بتضغط على الاقتصاد البريطاني والاقتصاد الأوروبي وغيرها. ولكن
واجب نتحدث عنها بناحية طبية، علشان الفيديو ده منتشر على منصات تواصل اجتماعي كتيرة جدا وعلى اليوتيوب، ويقدم الدكتور على انه طبيب، فالناس ممكن تخدع بكلامه ويظنوا فعلا ان الموضوع مؤامرة وان في حد خافي عايزهم يقعدوا في البيت لسبب او لاخر، ولكن ده مش صح. بذلنا مجهود في الاستقصاء وفي البحث هل كلامه صحيح، هل فعلا مؤامرة، ولكن اتضح ان كلامه فعلا مش صحيح. زي ما في اطباء في المستشفى وفي رجال شرطة في الشارع عشان يحافظوا ان ما يحصلش تجمعات، لازم يبقى لنا دور ان احنا نقول للناس الحقيقة فين، ومن حقك تعرف، من حقك تعرف هل لازم تقعد في البيت يعني ضروري؟ لازم، عشان ما يوصلش المرض للذروة سريع الانتشار ونسبة الوفيات فيه عالية، واللي مش بيموتوا بيحتاجوا لعناية معينة مش موجودة في أغلب دول العالم، في كل دول العالم محدش عنده الأجهزة دي. ساعدنا وساعد نفسك وساعد السلطات وستي at home.